السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي يكون مخصص خصوصا بالنسبة للطلبة الجداد صحاب السمستر 1 اللي غادي نشوفوا فيه اشنا هما المواد المقررة بالنسبة لشعبة الاقتصاد الخاصة بالسمستر 1. يعني هذا الفيديو هذا مخصص بالضرورة القصوى لصحاب السمستر 1، يعني الطلبة اللي بحال قالوا بسم الله في شعبة الاقتصاد، اللي بكل بساطة غادي نشوفوا شنو هما لي موديول اللي غادي يقراو في السمستر 1 باش نوضحوا لهم الباركور الجامعي كيفاش داير. دونك ما عليكم انكم تدوزوا معايا ويلا نبداو على بركه الله. بدايه كنبغي نهنئكم اولا على حصولكم على شهاده البكالوريا، هذا كيعني انكم خدمتوا مزيان وانكم تستحقوها، فبالتالي مزيان. وهذاك الجهد اللي درتوه باش تاخذوا شهاده البكالوريا خاصكم جهد ما اكثر منه باش تمشيو مزيان في الباركور في الجامعه ديالكم. اولا انا فاهم مزيان لا سيتياسيون اللي نتوما فيها وعارف ديك المتاهه اللي كدور لكم في عقلكم، انه السيستم جامعي صعيب، انه اللغه الفرنسيه وكذلك ما عارفش انهم المواد اللي غادي تقرا في السمستر ان شاء الله في شعبة الاقتصاد. هذاك الشيء علاش انا هنا، فبالتالي هذا الفيديو هذا ليكم باش نحيد لكم هذه الضبابه اللي كتكون في الاول تاع العام، وان شاء الله غنشوفوا باغ ديتاي هما لي موديول اللي غادي تقراو، وكذلك بعض النصائح ليكم باش تمشيو مزيان في الباركور الجامعي ديالكم ان شاء الله. دونك في هذا الفيديو غادي نشوفوا شنو هما لي موديول اللي غادي نقراو في السمستر 1 ان شاء الله. اولا كتوضيح بسيط بانه نتوما بالنسبه للطلبه تاع هذا العام هذا هو اخر جينيراسيون اللي غادي تشد ليسونس في 3 سنين، ابتداء من العام الجاي ان شاء الله غتولي ليسونس في 3 سنين، وغادي يولي سميتها النظام ماشي الاجازه وانما غيولي سميتها النظام البكالوريوس، فبالتالي الليسونس غتولي في 4 سنين ماشي 3 سنين ابتداء من العام الجاي ان شاء الله. فبالتالي هذا الشيء علاش كنقول لكم انكم خاصكم تقراو مزيان، واي موديول اي عام فاليديوه في عام واحد، باش الا بقى لكم شي موديل غادي تحسبوا مع نظام البكالوريوس وغتولي عندكم الليسونس في 4 سنين. كذلك قراو مزيان وفاليديو كاع لي موديول في عامهم الاول. كذلك اللي خاصكم تعرفوا انه نظام الجامعه المغربيه كيمشي على سيستيم ال ام دي، اللي ال كتعني انها الليسونس اللي خاصك تقرا 3 سنين باش تشد الاجازه. ثانيا الماستر اللي هو ام كتعني ماستر، يعني انك خاص تقرا عامين باش تاخذ الماستر ديالك، فبالتالي 5 سنين. اما الا بتزيد من الدراسه ديالك فبالتالي دي كتعني الدكتوراه، واللي خاصك تقرا فيها 3 سنين مينيموم باش تاخذ الدكتوراه ديالك، فبالتالي في المجموع 8 سنين اللي خاصك تقرا في الجامعه المغربيه باش تاخذ الدكتوراه ديالك. فبالتالي هادو فقط كمعلومات باش توضح لكم الفكره. دابا نبداو على بركة الله نشوفوا شنو هما لي موديول اللي غادي تقراو في السمستر. اول موديول غادي تقراو في الليسونس اللي فيها 3 سنين لحسب هذاك الشيء اللي كاين دابا. في الليسونس كنقراو فيها 3 سنين وكل عام مقسوم بوحدو، فبالتالي في العام الاول كنقراو 14 موديول، يعني 14 درس اللي كنقراو في العام الاول. في العام الثاني كنقراو 12 درس، والعام الثالث 12 درس. بالنسبه للعام الاول مقسوم على جوج، كاين السمستر 1 يعني الدوره الاولى، والسمستر 2 اللي هي الدوره الثانيه. وفي كل دوره كنقراو 7 لي موديول اللي هما اللي غادي نشرحوا في هذا الفيديو هذا ان شاء الله. والسمستر الثاني غادي تقراو حتى هي 7 لي موديول نشرحوها في فيديو جاي ان شاء الله. بالنسبه للعام الثاني كنقراو 12 لي موديول وحتى هي مقسومه على جوج دورات. الدوره الاولى بالنسبه للعام الثاني كتسمى سمستر 3 ولا الاس 3، وكذلك الدورة الثانية اللي هي الاس 4 مقسومة هي على جوج. بالنسبة للاس 3 كنقراو 6 لي موديول، والاس 4 6 باش كتولي المجموع هي 12 الموديول. بالنسبة للعام الثالث مقسوم هو على جوج دورات، سمستر 5 والسمستر 6 يعني جوج دورات، وفي كل دورة كنقراو 6 لي موديول 6 لي موديول باش في المجموع كتولي 12 موديول. دونك هذا هو بكل بساطة النظام تاع ليسونس لحد الان اللي معمول به دابا اللي فيه 3 سنين. فبالتالي دابا نمشيو حنا نشوفوا بالنسبه للسمستر وشنو هما ال7 لي موديول اللي غادي نقراو الله. اول موديول غادي تقراوه اللي هو حسب الترتيب تاع الجامعات المغربيه اللي سميتو لانتروداكسيون ا ليكونومي، يعني مدخل بالنسبه لعلم الاقتصاد. هاد لانتروداكسيون ا ليكونومي بكل بساطه كتعرف شنو هو التعريف تاع ليكونومي، يعني شنو هو التعريف تاع ليكونومي، التعريف تاع الاقتصاد نفس الشيء كما الفيزيك عنده تعريف، المات عنده تعريف، الشيمي كذلك ليكونومي، الاقتصاد عنده تعريف ديالهم. غنشوفوا شنو هو التعريف تاع الاقتصاد.
بوركوا علاش حنا أصلًا كنقراو هاد ليكونومي هادي، شنو هما الأهداف ديالها. كذلك غادي تشوفوا شنو هما quels sont les agents économiques، يعني شنو هما les agents اللي كيتكونوا من الاقتصاد. باغ اكزومبل كاين لي ميناج اللي هما المستهلكين اللي هما حنا، كاينين لي زونتربريز اللي هما الشركات، كاينه ليطا اللي هي الدولة، وكذلك بزاف لي زاجون اللي كيتكون منها الاقتصاد. كذلك غادي تشوفوا كومون اون كالكول لا كرواسونس ايكونوميك، يعني كيفاش كنحسبوا النمو الاقتصادي تاع كل دولة. فبالتالي كاين علاقات غادي يعطيهم لكم البروف، فقط انكم غادي تطبقوهم. كذلك غادي تعرفوا غادي تعرفوا شنو هو البي اي بي نومينال والبي اي بي ريال. البي اي بي كتعني لو برودوي انتيريور بروت، يعني الناتج الداخلي الخام، يعني شحال نتجات هاد الدولة هذا في هاد العام هادي. دونك عندكم بعض العلاقات وغادي غادي تخدموا بهم بكل بساطة. كذلك غادي تقراو شنو هو السيركوي ايكونوميك. السيركوي بكل بساطة كتعني بها أنه هادوك لي زاجون كاملين اللي ذكرنا قبيلة راهم مرتبطين في بعضياتهم. مثلًا حنا كنشريو من عند الشركات، وحنا كنستهلكوا بعض المنتوجات وكنعطيوهم الفلوس. نفس الشيء بالنسبة لديك الشركة حتى هي كتعاون مع الدولة، يعني كتسلف من عند الدولة ولا كتسلف من عند لي بنك وكتعطيهم هي دي garanties. كذلك بزاف لي زاجون ايكونوميك وكل واحد مرتبط في اخر، يعني واحد السيركوي وكل اجون ايكونوميك مرتبط مع الاخر، سواء بعلاقه مباشره ولا علاقه مباشره. دونك هذا هو انتروديكسيون على ليكونومي، واحد الموضوع اللي هو زوين، فقط انكم تعطوا الخاطر وان شاء الله غادي تفهموه، وراه مهم بزاف حيت غادي تاخذوا فيه دون نوسيون دو باز اللي غادي تحتاجهم حياتكم كامله. نمشيو دابا نشوفوا الموديول الثاني اللي هو لو ميكرو ايكونومي، ولا بالعربيه اللي هو الاقتصاد الجزئي. كملاحظه ما تبقاوش تستعملوا هاد لي مو بالعربيه، انا قلت فقط باش نبسط لكم اش كنعنيو بهم. عندك شي واحد غتقول ليه اليوم عندي الاقتصاد الجزئي غادي يضحك عليك. دونك سميتو الميكرو ايكونومي. دونك كاينه شي حاجه ميكرو كتعني انها صغيره، فبالتالي الاقتصاد كامل فيه بزاف لي زاجون ايكونوميك. حنا غادي نركزوا ميكرو على واحد اللي هو لو كونسوماتور اللي هو المستهلك. دونك حنا فقط في السيمستر الاولى غادي نركزوا على الكونسوماتور، يعني غادي ندرسوا المستهلك وغادي نشوفوا كيفاش هذا الكونسوماتور المستهلك ممكن انه يكون راسيونيل، يعني يكون منطقي وتكون الاختيار ديالو منطقيه ولا عقلانيه. فبالتالي لي شابتر اللي ممكن انكم تقراهم، اولا ديفينيسيون تاع الميكرو ايكونومي، يعني الاقتصاد الجزئي اشنو هو التعريف ديالو، واش الفرق ما بين الميكرو ايكونومي والماكرو ايكونومي. الماكرو هي حاجه كبيره. دونك كذلك غادي تشوفوا شنو هو الشابتر تاع لو كود اوبورتونيتي، يعني مثلا لو كونسوماتور كيكون عنده الاختيار ما بين كيكون عنده 5 الاختيارات، فبالتالي كنشوفوا شنو هو الاختيار الانسب ليه باش يربح الماكسيموم ويخسر فقط انه شويه. هذاك الشيء غادي نشوفوا كيف هذاك الكونسوماتور ممكن انه يكون راسيونيل انطلاقا من لو كود اوبورتونيتي. كذلك غادي نشوفوا واحد العلاقه اللي سميتها التي ام اس، يعني واحد العلاقه غادي يعطيهم لكم بروف وغادي تعرفوا كيفاش انكم تحسبوها، فقط انكم كتعوضوا. كذلك غادي تحتاجوا دي فونكسيون. مثلا غادي يكون عندكم بعض العلاقات اللي هذا الكونسوماتور هذا المستهلك عنده الاختيار، ما عنده الاختيار باش يشري جوج لي بيان، يعني جوج المنتوجات اكس و ايكغيك. فبالتالي غادي نشوفوا كيفاش انه هذا الكونسوماتور يكون عقلاني، مثلا يختار خمسه خمسه الوحدات من المنتوج اكس وخمسه منتوجات من المنتوج ايكغيك. فبالتالي خاص يكون ليغاليتي 100%. ما يمكنش ان المنتوج ياخذ واحد والاخر ياخذ 9، فبالتالي هنا ما كيتعتبرش غاسيوني. بكل بساطه دي فونكسيون غادي يشرح لكم بروفيسور ديتاي هادشي كامل، فقط انكم خاصكم تركزوا معاه. كملاحظه وكنصيحه انكم خاصكم في هذا الموديول تاع الميكرو ايكونومي تكونوا كتبنوا مزيان الاشتقاق. فبالتالي حنا غادي نحتاجوا دي فونكسيون، والاشتقاق مهم بزاف بالنسبه للميكرو تاع في الموديول تاع الميكرو ايكونومي، حيتاش الاغلبيه ديالو واحد 70% فقط اشتقاق. فبالتالي عافاكم كونوا ضابطين مزيان الاشتقاق حيتاش غادي تحتاجوه مزيان. دونك هذا هو الموديول الثاني اللي سميتو الميكرو ايكونومي. نمشيو نشوفوا الموديول الثالث اللي سميتو لا كونطابيليتي جينيرال، ولا بالعربيه المحاسبه العامه. عافاكم ما تبقاوش تعودوا بزاف على لي مو بالعربيه. لا كونطابيليتي جينيرال بكل بساطه، الكونطابيليتي جينيرال هو
أهم موديول غادي تقراه في السيمستر 1. علاش؟ حيت هاد الشي اللي غادي تقراو دابا غادي تحتاجوه على طول حياتكم ما حد كنتما كتقراو شعبة الاقتصاد، حيتاش غادي تاخدو فيه الأسس تاع لا كونطابيلتي جينيرال تاع المحاسبة. في لا كونطابيلتي جينيرال غادي تستعنوا بواحد الدفيطير اللي سميتو لو بلان كونطابل. هاد البلان كونطابل متكون من لي كونط، فيه 1 2 3 4 5 6 7 اللي غادي نحتاجو لهاد العام هذا، وكاينين دي كونط اخرين ما غاديش تحتاجوهم. فبالتالي البروف غادي يشرح لكم باغ ديتاي اش الفرق ما بين الكونط 1 و 2، اش الفرق ما بين 3 و 4 و 5 و 6 و 7. دونك تشوفوا هادشي باغ ديتاي. اللي الهدف الاساسي من الكونطابيلتي جينيرال انه فاش كتوقع واحد العمليه سواء تاع البيع ولا تاع الشراء خاصنا نقيدوا هذيك العمليه. وهنا فين كاين الكونطابيلتي، يعني كيفاش نحسبوا ولا كيفاش نقيدوا هذيك لوبيراسيون اللي وقعت. كذلك غادي تشوفوا تعرفوا شنو هو البيلون، سي بي سي و الجورنال. بالنسبه للبيلون والسي بي سي غادي تقراوهم يكونوا في الاخر تاع العام. اما بالنسبه للجورنال فانه كيدار تقريبا كل نهار، يعني اون فوا توقع شي اوبيراسيون خاصنا ضروري نستعملوا الجورنال. دونك هادو دي طابلو اللي هما ساهلين، خاصكم تحفظوا فقط العلاقه ديالهم وتعرفوا كل بلاصه كل كونت من هاد لي كونت اللي استعملنا فين بلاصتو، وان شاء الله ما غادي تلقاو حتى شي مشكل فيه. كذلك غتلقاو لو برينسيپ دو لا بارتي دوبل، اللي بكل بساطه هذا البرينسيپ كيعني انه ان فوا شي حاجه كتزاد راه في الجهه المقابله واحد الحاجه كتنقص. يعني باغ اكزومبل كتشري واحد المنتوج، فبالتالي ان فوا انت كتشري كيتزاد عندك المنتوج، يعني المنتوج كيتزاد ولكن في الجهه المقابله فاش كتشري راه نقصوا عندك الفلوس. دونك المنتوج ديالك كيتزاد حيت شريتيه، ولكن الفلوس كينقصوا حيتاش خلصتي بهم المنتوج. دونك هذا هو البرينسيپ دو لا بارتي دوبل. اون فوا شي حاجه كتزاد راه في الجهه المقابله شي حاجه كتنقص. كنقولها وكنزيد ناكد عليها انه الكونطابيلتي جينيرال مهمه بزاف وخاصكم تضبطوها مزيان. نمشيو نشوفوا الموديول الرابع اللي هو الموديول تاع الماناجمنت. هذا الموديول هذا واعر بزاف وزوين، فقط انك خاصكم تعطيوه الخاطر وما تصدموش في الاول. علاش؟ حيت هذا الموديول هذا غتعرفوا فيه شنو هو لا ديفينيسيون تاع الماناجمنت، وهذا الموديول هذا فيه التيوري بزاف، يعني اغلبيه فيه الهضره وفيه ليكسبليكاسيون الى اخره. دونك غتشوف شنو هو التعريف تاع الماناجمنت، يعني التعريف تاع كيفاش الشركات كتسير راسها. شنو هما التعريف اللي تاع الماناجمنت، يعني فيه بزاف كل شركه واش من نوع كتستعمل. كذلك غادي تشوفوا شنو هما لي فيناليتي، يعني لي زوبجيكتيف ولا الاهداف تاع كل اونتربريز. كل اونتربريز مختلفه على الاخرى. كاين دي زونتربريز اللي بغاو فقط انهم يربحوا، هدف ربحي هو الاولاني. كاين دي زونتربريز اللي بغاو انهم تكون عندهم السمعه مزيانه، بغاو كاينين دي زونتربريز اللي بغات انها الاستمراريه في السوق فقط لا كونتينيتي، انها ما تخرجش من السوق وما تخسرش. دونك كل اونتربريز كل شركه عندها لي زوبجيكتيف الخاصين ديالنا. كذلك غادي تشوفوا سون لي دي زونتربريز الانواع تاعهم، كاين انتربريز كوميرسيال اندستريال الى اخره. كذلك غادي تشوفوا الشابيتر تاع لينوفاسيون، يعني تاع الاختراعات. فاش واحد الشركه كدير واحد الاختراع جديد كيفاش انها خاصها تقيد فين خاصها تقيد هذاك الاختراع وكيفاش تحميه باش يبقى فقط ديالها. وفي الاخير ممكن انكم تشوفوا الشابيتر تاع الاستراتيجي، يعني كل شركه اشنا هي الاستراتيجي اللي كتستعمل باش انها تربح لو ماكسيموم. يعني كاين بزاف لي استراتيجي وكل شركه والاستراتيجي ديالها غادي تعرفوا عليهم ان شاء الله غادي. دونك هذا الموديل مهم بزاف، فيه التيوري بزاف. وعلاش مهم؟ حيت غادي يعاونكم مزيان انكم تطوروا اللغه الفرنسيه ديالكم، حيت كما قلت غادي تستعملوا بزاف لي مو تكنيك. يعني اون فوا غادي تحفظ مزيان هذا ولا غادي تعطيه الخاطر هذا الموديل هذا غادي تطور القدرات ديالك الفرنسيه بواحد الدرجه كبيره بزاف. نمشيو دابا نشوفوا الموديول الخامس اللي هو سميتو ستاتيستيك ديسكريبتيف. هذا الموديول تاع ستاتيستيك اللي هو بكل بساطه واحد الموديول اللي هو التيوري اللي هو باردون، يعني فيه الحساب بكل بساطه. كتحسب كيعطيك بعض المعلومات بالنسبه لا بوبولاسيون، كنديروا عليهم واحد الدراسه يا اما سونداج يا اما ريسونسمون، ودراسه يا اما اكزوستيف يعني بصفه عامه كندرسوا لا بوبولاسيون كامله ولا جزئيه. فبالتالي فاش كنديروا هاد الدراسه هذه كيعطيك المعلومات تاع هاد لا بوبولاسيون هذه، وكيعطيك دي كيستيون ديريكت يعني اسئله مباشره. كيقول لك حسب لي اشنا هو الموين يعني المتوسط تاع لا بوبولاسيون، كيفاش نحسبوا الميديان، كذلك لا فاريونس، لي كارتيب، لي كوفيسيون اسيمتري،
هادو دي كويفيسيون اللي غادي يعطيوكم البروف العلاقات ديالهم، وغادي يكونوا أسئلة مباشرة. هذا حسبوا ليا دونك خاصكم نتا حافظ العلاقة وتطبّق العلاقة وغادي يخرجوا ليك لي هذاك الشيء اللي بغا منكم البروف. كذلك كاينين دي كويفيسيون d'aplatissement، كويفيسيون حتى هو عنده العلاقة ديالو، وكذلك كاينة لا courbe de Lorenz، يعني واحد لا courbe غادي كيفاش ترسموها وكيفاش تخرجوا لي بوين، يعني واحد الموديول اللي خاصكم تضبطوه مزيان، وكذلك كيعاونكم باش أنكم تجيبوا نقط مزيانين حيتاش فيه أسئلة مباشرة. فقط خاصك تحفظ العلاقات وإن شاء الله غادي تجيبوا فيه نقاط مزيانة. نمشيو دابا نشوفوا الموديول 16 اللي هو الاناليز ماتيماتيك. هذا الرياضيات اللي قرينا في الباك تماما. بالنسبه للناس اللي كانوا سيونس مات ولا بي سي ولا اس في تي، راهم نفس الشيء اللي قراو في الباك. فبالتالي كاينين دي ليميت النهايات، كاينين الديريفي اللي هو الشقاق، كاين الانتيغرال اللي هو التكامل. هذا ما كيعنيش بان الناس اللي كانوا ايكونومي غادي يلقاو مشكل، لا، كنعرف ناس اللي كانوا ايكونومي ولكن جابوا نقاط مزيانه. فبالتالي كلشي كاع لي موديول كيبغيو الخدمه مزيان. الجديد اللي غادي يكون عندكم في هذا الموديول هذا تاع الاناليز، انكم غتوليو تخدموا المات اون فونكسيون تاع اكس و ايكغيك. في الباك قريتو فقط كتكون مجهول واحد، اما دابا غيوليو جوج المجاهيل، وغادي يوريكم البروف كيفاش الطريقه كيفاش نحسبوا لي فونكسيون بالنسبه للاشتقاق والتكامل تاع كل فونكسيون. دونك هاد الاناليز هو في اسئله مباشره، كيعطيك لا فونكسيون وكيقول لك حسب ليا الديريفي ولا الانتقال ولا لي ليميت. دونك هذا هو موديول خاصكم تجيبوا فيه نقاط مزيانه باش تعاونكم في الباركور ديالكم. نمشيو دابا نشوفوا الموديول السابع والاخير اللي هو سميتو لا لونغ اي لا تيرمينولوجي. دونك هذا مقسوم على جوج لي بارتي، كاين اللونغ اللي هو اللغه الفرنسيه والتيرمينولوجي. بكل بساطه لا لونغ كنقراو داكشي اللي قريتو من الاول تاع العام حتى للباك، كنقراو لي نون لي فيرب لي زادجيكتيف les compléments d'objet direct, compléments circonstanciels de lieu, compléments circonstanciels de temps. يعني داكشي اللي قرينا باللغه الفرنسيه ما كاين حتى شي حاجه جديده. بالنسبه للتيرمينولوجي باينه من سميتها تيرم، يعني كنقراو شنو هما لي مو ولا لي تيرم تكنيك بالنسبه لليكونومي، شنو هما لي مو الجداد اللي غادي نستعملوهم. باغ اكزومبل اشنا هو ان بيع ما كتعنيش مزيان، وانما بيع افيك اس كتعني منتوج. اشنا هو سيرفيس، اشنا هو كذلك بيان مارشون اي بيان نون مارشون، اشنا هما دي بيان سبستيتيابل. وكذلك ممكن انكم ديروا دي زيكسبوزي اللي الهدف الاساسي من هذا الموديول هذا انكم توليو ديروا نتوما دي زيكسبوزي وتهضروا مزيان بالفرنسيه وتحيدوا ديك الدهشه اللي كتكون عندكم في الاول تاع العام. دونك بكل بساطه هادو هما 7 لي موديول اللي غادي تقراو ان شاء الله في السيمستر 1، وان شاء الله في السيمستر الثاني ان شاء الله غادي نشوفوا اشنو هما لي موديول اللي غادي تقراو من بعد ان شاء الله. فبالتالي 7 لي موديول انا فاهم مزيان هذاك الخوف اللي كيكون عندكم في الاول، فبالتالي انا شرحت لكم مزيان. نتمنى انني تكون هاد لا فيديو عاوناتكم مزيان. وفي الاخير بغيت نعطيكم واحد جوج نصائح اللي انا طحت فيهم بغيتكم ما تطيحوش فيها. النصيحه الاولى اللي هو ما كاينش شي حاجه سميتها موديول سهل وهذا موديول صعيب، وانما جميع الموديولات خاصها الخدمه. فبالتالي كيجي واحد كيقول لك لا هذا الموديول هذا سهل خليه حتى الاخر، هذا صعيب ما فهمتوش. جميع الموديولات كتبغي انها الخدمه. كاين من بعض الموديول اللي كتقول لي سهل كنخليه حتى الاخر وفي الاخر كتجي فيه شي نقطه خايبه، واللي كتعطيه نقاط مزيانه كتجي فيه مزيان. فبالتالي عافاكم كاع لي موديول يعطيهم نفس الاهميه وخدموا مزيان بالنسبه لكاع الموديولات. والنصيحة الثانية اللي بغيت نعطيكم أنه ما تحفظش فقط من أجل الامتحان، وإنما قرأ باش تعمر راسك. بزاف تاع الطلبة كيحفظوا فقط أنه كيدوز الامتحان، اون فوا كيتسالي الامتحان كينسى كلشي، وإنما دخل بواحد الفكرة بواحد العقلية أنك تدخل باش تعمر راسك. عندك بروف كيشرح ليك دونك خاصك تستوعب المعلومات وتحتاجهم، خصوصا أن شعبة الاقتصاد ماشي مقتصرة فقط على أنك أنت كتقرا اقتصاد، وإنما غادي تقرا فيها بزاف الحوايج اللي غادي تغير الفكر ديالك، وغادي تولي عندك انت واحد الافكار اللي انك ممكن انك تناقش بهم. دونك هذا كان كل ما يخص هذا الفيديو هذا. نتمنى ان نكون وضحت لكم شويه وحيدت عليكم ديك الدهشه اللي كتكون في الاول، ووضحت لكم مزيان شنو هما لي موديول اللي غادي تقراو ان شاء الله. فبالتالي دمتم في رعايه الله، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.